ينهي النادي الأهلي استعداداته لمواجهة طلائع الجيش يوم الجمعة باستاد الكلية الحربية، حيث يخوض المارد الأحمر مرانه الأخير على ملعبه. وقد تغلب الأهلي على إنبي بهدفين نظيفين ضمن منافسات الجولة 29 في بطولة الدوري الممتاز، سجلهما محمد شريف وأحمد عبد القادر. والتصويبة حلوة والهدف. الله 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 عليك يا ولد. الله، الهدف الأول جول عبد القادر، انطلاقة منطقة الخطورة، عبد القادر والتصويب والهدف الثاني بقدم أحمد عبد القادر. يقوم كولر بسياسة تدوير بين اللاعبين في مباريات الدوري قبل خوض مباراة نهائي دوري أبطال أفريقيا أمام الوداد المغربي، حيث يقوم بتجهيز اللاعبين فنيا وبدنيا استعدادا للمرحلة الحاسمة من عمر البطولات التي يشارك فيها المارد الأحمر. بجانب منح فرصة للعناصر الأساسية لالتقاط الأنفاس والابتعاد عن الإجهاد. ويغيب الشناوي عن مباراة الطلائع بسبب الإيقاف 3 مباريات بعد الطرد في مباراة سموحة، كما يعاني من الإصابة في عضلة السمانة. كارت أحمر مش ممكن، مش معقولة. الشناوي متضايق لأن فيه شد وجذب، وادي الزقة او الضربة او محاولة الاعتداء. اشترك في القناة ليصلك كل جديد.